في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة أبها. وانا قايل لك 1000 مرة اثبت النظام يا معيض. يا عايض الله يرحم لي والديك. في خيمة أبها، في الله يرحم لي والديك يا عايض، تراك تزود الطين بله، وانت تدري مديرنا شين وقوي عين. بالله عليك معلومة جديدة جبت هذا الحين. ما هو بك يطقطق يا الاخو. شوف يا معيض، انا ما اطقطق، والله انك تجيبها دائما على نفسك وتسبب لنا الاهانة والمذلة. الله اكبر، قد البطه السوداء انا، هذا جزاتي يوم ادافع عنك. قرب. شوف. نعم. شوفه ساكت لا حس ولا خبر ليتك مثله. يا عايض انا اسكت عن حقي يا عايض. ليه اسكت عن حقي يا عايض؟ اشوف الظلم بعيوني واسكت ليه؟ وانت ايش حشرك طيب؟ انا المسؤول هنا. عايض ترى احنا اخويا يا عايض، وعد مشي الامور ولا تشدها بالعصر دايم. هاش قدني فيه. نعم. طيب وانا المسؤول عنك؟ لحظة استاذن من المشرف عايض. يا سعادة المشرف، الرجال يبغى دورة المياه. روح دورة المياه دقيقة وانت على الكرسي. عوضة دقيقتين ما عليك. يا عايض يا عايض. مدرجة يا حراس. مدرجة. اوه هلا عوضة، مدرجة. فين الشباب؟ وين رايح انت؟ اوه دورة مياه، الله يخسك كيس. لا اله الا الله. يا عايض يا معيض، حاضر. تعال هنا، تعال بسرعة بسرعة لا تاخر. ابشر طال عمرك. 1000 مرة قايل لك يا متخلف انت وياه العزابية ما يخشون المول، لكن ما تفهمون، ما تفهمون الا بالخصميات. لو كنت خصمت على كل واحد منكم يوم ولا يومين يعرف ان الله حق. اسف طال عمرك، حالات فردية. بعدين ما من زي الراتب يوم تخصم. وقف، اقول لك وقف يا ابن الحلال، وقف. ممنوع دخول المول، العزابية ما يدخلون. يا حبيبي وقف، انا اكلمك. يلا قلت لك مدير المول روح وقفهم. من حارس لمن؟ والله انت اللي موظفني هنا، انت المسؤول عن المول كامل، عن حراس وعن اللي يدخلون واللي يخرجون. انا موظفك لهذه العينات تبعدهم ما يدخلون. يا قايل لك انت وياه ما تفهمون. المهم سرحنا حراس لمن كلهم، وترى ما عاد في شفتات بالاسبوع الجاي. ليه طال عمرك؟ ليه الله ياخذك؟ بعد تدعي علي؟ يدعي عليك. انا تدعي علي؟ مخصوم عليك يومين يا معيد. يا رجال ما هو من زي الراتب عشان تخصم، واللي ما طوله بيدك طوله برجلك. ما علينا ما علينا. اسفين طال عمرك، ما كان يقصد، ما عليك. تعال انت. اسفين وطال عمرك. الرجال يهدد وانت ساكت. ما نبغى مشاكل ولا وجع راس. ترى سرحنا حراس لمن كلهم، ما عاد باقي الا انتوا الثلاثه، وعقبالكم ان شاء الله تلحقونهم. طال عمرك طيب بيزيدون في الرواتب. الله يجزاك خير. ايش قال ازيد الرواتب؟ ازيد الرواتب من عند جدتي. شوف شغلك انت وياه، والعزابيه ما ابغاهم يخشون المول، والنظام اهم شيء عند النظام. ابشر ولا يهمك، النظام عندي انا. اسكت. ايوه يا عايض ذا الحين. شو والله من الخريط والسريط. اسد علي وفي الحروب نعامة، عار عليك اذا فعلت عظيم. عظيم، الله اكبر. شاعر ها؟ اقول يا معيض عن الغلط واحترمني. يا عايض انا ما غلطت عليك، الله يرضى لي عليك. انت ما غير تهات علينا وتهات على خلق الله، واذا جاء المدير ارخطت مثل النعامه. اقول احترم نفسك، احترم نفسك يا عايض. انا محترم نفسي، لكن انت دائما تشدها بالعسر ليه؟ تعال يا معيض هنا. نعم. ولا كلمه. بعدين تراك تهايط علي وانا خريج ثانوي. ايش قلت لي؟ انا خريج ثانوي
وأنت ابتدائي ليلي. ابتدائي إيش؟ ليلي. شفت سادس ابتدائي ليلي هذا؟ نعم. احسبها معايا. وقفت أنا سادس ليلي. نعم. هشوف أولى متوسط، وثاني متوسط، وثالث متوسط، ورابع متوسط، وخامس. ايش رابع متوسط؟ انت صاحي انت. اول ثانوي. الشرح والله ما عليك. كمل. اول ثانوي. طيب وين؟ اول ثانوي. اول ثانوي، وثاني ثانوي، وثالث ثانوي. ها كم قدك فيه؟ 6 سنوات. 6 سنوات وانت تدرس وانا 6 سنوات خبره. هيا خل الثانويه حقتك تنفعك في الترقيه. لا تغبني يا عايض. تكفى يا عايض. تكفى يا عايض. لا تغبني. الغبنه ما هي عندي ولا عندك. الغبنه عند بقروتيوس ذاك. تعال. بقروتيوس انا ما اخبر الخوينا عنده حلال. هو اصلا يتكلم عشان يكون عنده حلال. ما هو حلال. شهاده. اوهو. اسمها بوكولوريوس. اسمها ايش؟ بوكولوريوس. بوكولوريوس. لو ريوس. اقول الله لا يبلانا. بس تخيل يدرس 4 سنوات وفي النهايه على الفاضي تروح كذا على الفاضي. لا تتشمت. اي والله انك صادق يا لا عايض. تتشمت. اي في ذمتي انك صادق. لا انا تشمتها يا ربي بعدين يبلانا. صادق. خل حنشوف يا رجال. ربي يبلاكم بعدين. ايوه مير. قم ضرس العدو. اسفين طال عمرك. تفضل. ليتك تحاكلوا بكلمه ما ادري عنه. بازم طول حياته. نفسي اسمع صوته. ايه مكانك ولا حركه. وفين ووين رايح ولماذا؟ اي نعم مكانك وثباتك. وقف دقيقه. لا وقف مكاني واقعد. وقف مكاني. لا والله ما يجينا المعذره طال عمرك. احترم نفسك وروح اقعد مكانك. وهذا لي انا. يلا قدني بخلي لك ذا المره. خلينا نشوف ايش بتسوي يا ابتدائي ليلي. توكل على الله. اسمع بطاقتك وويش المبررات تدخل. ايش تبغى بطاقتي انت؟ انا قلت لك بطاقتك لا تعارض. طيب تفضل. والله ودي ادخل السوق تكفى عشان اتسوق واخذ لي بعض الاغراض تعرف. مزوره. سم. مزوره. تاكد الله يجزاك خير. اقول لك شو اسمك؟ اسمي عندك في البطاقه. ايش قصدك؟ ما اعرف اقرا. طيب ايش اسمي يلا؟ هو اسمي ولا اسمك؟ شايفني امك قدامك. يا ادمي لا تكثر هرج يا اخي. بطاقتي عندك واسمي فيها. ما هي مشكلتي اذا انت امي يا اخي. الله ياخذ عقل العدو. وباقي مصدق اني امك. يا رجل اسمع امي معناها جاهل لا يقرا ولا يكتب. ايه ايش قلت اسمك؟ اسمي عندك بطاقه. ترى عادي تنادي اخوياك يساعدونك ما هي مشكله. اخوياي لا تعترضهم. قولها انك ما تعرف تقرا. قولها. احترم نفسك. بالله عليك تكفى. خلني ادخل والله اني محتاج اغراض. ابغى خلطه معايض. ايش قلت؟ خلطه معايض. تستهزي بي بعد؟ يا ادمي ما استهزيت بيتك. ما استهزيت. تقول خلطة معايض. وش خلطه معايض في السوق؟ انا اسمي عايض. وانا ايش دراني اسمك عايض خي؟ قلت الاسماء. ما تدخل يعني ما تدخل. تكفى انا بتاعك يا اخي. مرة ايش اسمك؟ اسمي عندك بطاقه. يا الاخو تعال ساعد خويك يا اخي ابغى اخش. انت ما تسمع الكلام. ما تسمع. فشلت الله يفشلك. بطاقه مقلوبه. اقول لك اسكت. حياك الله يا سعود. الله يسلمك يبقيك. اثر اسمك سعود الله يقلع هذا الخشه. يا عايض الله يرحم والديك. مو عشانك ما تعرف تقرا تقوم متهايط على الرجال. اسكت انت وانت ولا كلمه. لا تخلوني اتخذ معكم الاجراءات. هذا نظام. ترضون احد يركب فوق النظام؟ لا والله ما ارضى احد يركب فوق النظام. امسك يا اخو سعود بطاقتك. والمشرف عايض يقول ممنوع دخول العزابيه يعني ممنوع دخول العزابيه. سمعت الكلام ولا ما سمعته؟ تكفى يا ولد تكفى. خلني ادخل نفتحك. فاهم مع المشرف. اقول قسم انك ما تفهم. قلت لك ممنوع. احلم انك تدخل. تفضل. انا تقول لي تفضل. اقول لك اقلب وجهك بعد. تطردني. اقلب وجهك. بكره تندم.
ما عليه اوريك. اكعش. ازحف وراك. سمبا هذا كرسي. على الله بس قاعد. ايوه تقول يوم كنت في شرورة كيف كانت المولات عندكم هناك؟ ما في الا سوق بقاله. يلا يا عوال روحوا العبوا تمشوا وانبسطوا على ماني ارتاح انا في هذا بعد المشوار ذي من المواقف. يلا روحوا وراتب يجيب الهم والغم في ذمتي وحر. اقطر عرق. مكانك انت وياه. وقف انت وياه. اوف وقف. انت ما تدري انت وياه ارجع وراك. انه ممنوع دخول العزابيه؟ ما تدرون؟ تدرون الحركه ذي اللي عبيتوها هذا الحين انها مخالفه للانظمه والقوانين الدوليه المتعارف عليها؟ الله اكبر عليك يا عايد كيف كبرتها. يا ولد انا ذا طولي وعرضي ما ادري بالانظمه والقوانين الدوليه المتعارف عليها، في جونك ذول الوراعين يعرفونها؟ وراعين؟ والله يا هذا الوراعين انهم يبخسون اكثر في بعض الامور ان ما ندري عنها وانهم احسن منا فيها. لكن اسمع يا نتفه انت وياه، ما تدخل الا بولي امرك. ايش تقول انت؟ ايش تقول انت؟ اقول لك قلت لك ما تدخل بولي امرك، تسمع ولا ما تسمع؟ ولا امه والله لا ادخل طرق عن خشم. يا ولد تعال ايش قال ميدك المشرف عايض؟ اطلع. ممنوع الدخول العزابيه وانت عازك نتفه، ممنوع تخش الا مع ولي امرك، سمعت الكلام ولا ما سمعت الكلام؟ يلا هناك انت وياه. يوبا يلا يا يوبا. زينك فكيتهم قبل ما قلت. يوبا إيش فيك يا ولدي؟ انت والله انك يضربوا. متوحش انت. تراني قوي. انا فيا العلم وانا ولدك يا بابا. تعال خل نشوف. امشي انت وياه. هاي انت ايش بك على الولد يا ابو الشباب؟ ها ايش بك؟ قول لي ايش بك؟ تعال هنا تعال. ايش بك على العوال؟ ها احترم نفسك. انا احترم نفسك. انا محترم من نفسي قبل ما اشوفك. احترم نفسك. اقول ما عاد تمد يدك علي انت وياه. فك يدك. فك فك انا اقول فك. انت فك وين فك؟ ها ايش بك على العوال؟ اقول لك النظام ممنوع ولا لمسناهم. ضربتهم يا معيط؟ ما ضربناهم ما ولا مدينا قلنا لهم يدنا. حاجه. لكن ممنوع دخول العزابيه وانت ما تركب فوق النظام. اعوذ بالله. ذا الحين من هو اللي يبغى يركب النظام؟ ما حد. انا ابغى ادخل. قلنا لك يا معيط امرك تفاهم معه. بالله عليك لا والله خوفتني. يوم ابتلشت فيه تبغاني ابتلش فيه انا؟ الله يبلشك في عمرك. يا معيط امرك. اسمع التعليمات وشوف شغلك مع الشايب هذا عزابي ذا. العزابي. انا عزابي انت وياه؟ انا العزابي. اقول انت شكلك خبل ولا مريض في عقلك؟ ها عوالي لي كبرك انت وياه وتقول لي عزابي؟ اقول يا مشرف عايض تفاهم معاه، عاد هذه قضيتك انا مالي دخل، بروح اخلص استلامي بعد شوي. اقول لك حبيبي شوف انا ما ابغى مشاكل وانا انسان نظامي. قلت لك ممنوع دخول العزابيه يعني ممنوع. والله يحفظك اذا قد معك عائله دخلناك. انا لله. هيا فهموا هذا. اقول انت خبل والله انك خبل. اقول نبغى ندخل. اقول لك عوالي في كبرك نبغى ندخل. وقف. وين رايح الحبيب؟ تعال وين رايح؟ ابغى ادخل يا ادمي. اخذوا عقله. ها حبيبي ما دخلوني انا وانا ابو عوال، يدخلونك انت يا عزابي يا اكعش. شكلكم ما سمعتوا بالنظام الجديد ولا شيء. ايش هو القرار الجديد ذي؟ سمحوا العزاب يخشون المولات. عليك امر الله. اي والله شوف الخبر. ها اشوف. الله يهب مصيبك عدوه ما اعرف اقرا. هات لانك سكرتي فاشل. لو انك توظفت ودرست كان عرفت تقرا. خلني اشوف. احترم نفسك. اي والله مكتوب فيها سمحوا للعزابيه بدخول المولات. شفت؟ هيا انقلع يا سكرتي هناك وروح بشم. طيب يمكنها اشاعه. اقول ولا كلمه. انت تتعدى على النظام. انت تبغى تركب فوق النظام. لا قسم ما ابغى اركب فوق النظام. ها ولا كلمه. اجل خلك مكانك يا ملقوف ولا تدخل بحد رجاء. ايه تعال اسكت تعال. نعم. بعدين قل لي ايش معك من شهاده يوم انك ما تعرف تقرا؟
معايا سادس ليلي. الله اكبر يا حبيبي، وكذلك دور السكرتي. الله المستعان. هيا خلينا ندخل، هيا معك منو؟ هيا. ممنوع انت وياه، ممنوع دخول العزابيه. لا يا شيخ، دخل عني، دخل عني هناك. معيض امرك الحق. ايش فيه؟ سمحوا العزابيه يدخلون. تتكلم من جدك انت؟ ايوه اتكلم من جدي. اقرا. الله يبشرك بالجنه. ليه الله ياخذ عقل عدوك؟ ايش اللي ليه يا اخوي؟ خل الحين نريح ونرتاح، وايش لك يا ابن ادم؟ ها حاكوه. شوف الوظائفنا ايش باقي يبغون فينا؟ لا فال الله ولا فالك، ما بتروح الوظائف ولا شيء. لابد ان حنا نرسل خطاب للجهات المختصه بانهم يخلونا على وظائفنا. اقول العن الشيطان وتعال ارتاح. وش لك وش المشاكل؟ انت تقول النظام نظام، ما حد تبغى احد يركب فوق النظام، صح؟ انتهى. هم جابوا نظام، احنا نطبق، ما لنا كلمه. يلا عوال، خلوا احنا نطلع. هذا المول كتمه وزحمه وتضايعتم من كثركم. الشرات علي انا. يا عايد روح سيد الحمام. ابو محمد. هي تعال. عندك اعتراض على النظام يا سادس ليلي؟ امشي انت وياه. يا رجال فكك منهم، خلهم في حريقه. في حريقه؟ في حريقه والله لولا الانظمه اللي بيتخذونها علي لا امسح به ولا بلاط المول. عرفك انا، ما شاء الله عليك قوي يا رجال. اقول لك نعم. الحين هم جابوا نظام منع، سمحوا للعزبيه يخشون، ما جابوا نظام زيادة الرواتب. ولا تحلم. يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 لا. السلام عليكم، مساكم الله بالخير، يا مرحبا يا مسهلا، والله توه منور المكان، يلا تحييهم. العلم والله يطول العمر والسلامة، عندي شغلة في المول، وتعرفون دائما السكرتية ذولا ينشبون، الله ينشب لهم. ف احنا بندخل ذا الحين، ودها رضا ودها غصب، خدمة لكم ولا شيء. الله يخرج من ذول الدرباوية. ايش حالكم يا رجاجيل؟ نعم. العلم يطلع السلامة اني ابغى ادخل المول، عندي كم شغلة كذا وبعود بسرعة. طيب حد منعك ما تخش يا درباوي يا معفن؟ اركد فديتك وريح ريح، الدرباوي تاج راسك. ايش قلت؟ ايش قلت؟ اقول الدرباوي تاج راسك ولا تنفخ تخسى وتعقب، دام راسي انا ومعيد اشم الهواء. ايه الشغلة كذا يعني ترفع خشمك علي ها؟ ارفع والدرباوي هذا ما اعتبره شيء. اذا انت رجال خليك مكانك ها؟ اوقف. اجايك ذا الحين يا عوال. تراهم تجمعات يا عوال. لا تخاف. الفزع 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 الفزع. انا ما يدخل، انت اللي تناقرت معاه وانت اللي تعال وين رايح؟ عصاتي. اقول لا تنخضع. والله شوف انا ما علي، انا ترى شوف تراني قوي، عندي 7 دام بس ما احب المشاكل. تعال يا عوال تعال تعال اقسم بالله ماني احب تعال تعال. ايوه تقول لي قبل ايش كنت تقول؟ صلوا على النبي. قول لا اله الا الله. احنا اصلا بغيناكم تدخلون وحنا نحب نمزح دائما مع الشباب. كم مقلب بس. لا عاد تمزح انت وياه. اسمع. مرة ثانية اذا قال لك الدرباوي شيء تقعد تسمع على الكلام وانت ساكت. والله ما نحب المشاكل، اقسم بالله ما نحب المشاكل. قسما بالله اني ما نحبها. والله العظيم ما نحب المشاكل، اقسم بالله. اشهد ان لا اله الا الله. حق. ولد بقى يقوم روح هني. اقول ولا شيء. طيب والله المشاكل ما هي بزينه، قسما بايت الله المشاكل ما هي بزينه. ازم والله يسود فيكم. ازم. والله ما يبشي المشاكل يا اخي. روحوا والله العظيم نحن ما نبغى مشاكل. مسموح ادخل المول. اقول لك ما نبغى المشاكل. ابزم يا معيد لا يرقعك الحين في راسك انت تدوخ. انت اللي تجيب المشاكل انت. اقول لك معيد قم. انا ماني قايل لك لا تنخضع قدامهم. والله شفت كيف؟ والله اني وانت جالس اني قلت كذا عشان ما يضربونك. طيب خلها بدون ديانه في دمك. اقول لك ترى قلت لك انا عندي 7 دام بس ماني احب المشاكل. هذه بعض الحركات القتاليه. لا تخاف، خل قلبك قوي. تعال. خل قلبك قوي، ترى ما بهذلونا الا هذا الدرباويه، ما بهذلونا وبهذل عوالنا الا هذا الدرباويه. اي والله انك صادق. اذونا في المدارس واذونا في الشوارع
وذونا في الأسواق. فين أهاليهم؟ فين التربية؟ تربية ضايعين، والله انهم ضايعين. استهلكوا سيارات واستهلكوا أرواح واستهلكوا فلوس. أركض ابو محمد اطرد الرجال. أمرك ابو محمد معي بالقوات الخارقة. تفاهم معه تفاهم معه. أثر ما طبعت كذي، كل من جاي يدخل يخرج على كيفه. ما لها إلا نعطيها الله انكبهم. بسم الله بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساك بكل خير يا طيب. ايش قوم نفسك شيء انت؟ المهم انا والله يا طول عمر السلامة ابشرك تحسنت اموري وعرفت الطريق الصحيح، وابشرك اني تركت اخوياي الدرباويه ذول الجحلط، وابشرك ان اموري تمام. طيب بغيت انشدك انت، ما ادري ايش قومك على الصامت انت. عندكم مسجد هنا في المول. طيب هم يصلون ولا ما يصلون ولا نص نص؟ ها؟ هي طيب الا صدقه اخوياك اللي كانوا هنا عسى ما انفصلوا ايش فيهم؟ يصلون. والله ما ظني حد لك صلاه، لكن عسى الله يقبل، فانما هو انا الرجال ابغى الحق الصلاه. خدمه لك ولا شيء؟ والله يا ديدي ايش فيك؟ خلني ادخل يا رجال، ابغى الحق الصلاه ما عاد بوقت. الله يا ديدي في النفس عليك امر الله، خلني ادخل نفدى والديك. اشهد ان لا اله الا الله. كيف اتفاهم مع ذي؟ انا ابدا ربي جابكم. تعال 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 انت فيها، تعال انت فيها، تعال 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 تعال, تعال. خير عجل علي يا ابو خير يا رجال. خويكم ذي نشملي ما خلينا ندخل، قبل شيء مطوع دخل كذي بدون ما يقول لا سلام ولا كلام. طيب حبيبي الله يرضى لي عليك، الدرباوي بيدخل ياخذ له غرض ويطلع المطوع اللي تقول، لكن انت شوف وش تبغى تدخل عشانه. ابغى اصلي، ابغى الحق الصلاه. الله اكبر. قلت المساجد ما لقيت الا مسجد المول. يا اخي ما فيها شيء صلاه يا رجال. اقول المشرف عايض. كيف نظامك في الحياه مشرف عايض؟ شفت النظام؟ ايوه ما نركبه ولا تركبه. ايه ثر الشغل ممنوع ركوب النظام، ما حد يرضى. شغلة كذا يعني شوف حطها في راسك قاعده، دخول ما انت بداخل، تدعي اخوياك تدعي مدري من، ترى عندي 7 دان انا. طيب انا اوريكم لي عودة لكم باذن الله، ولكنها ليست كي عودة. خذ بالكم يا ذيابه انا ارويك انت وياه. لا تضرب لا تضرب. قد قالها واحد قبلكم مسحت بها الارض. اقسم بالله. اعوذ بالله. الصغير هذا مشكلة والله العظيم تعبنا يا مشرف عايض، اقسم بالله تعبنا. أنا تدري إنهم لو الآن يرجعون ذراك اللي جونا ذراك الشباب، تدري إيش بسوي؟ من هم الشباب اللي جو؟ واجدين يجون. منهم؟ الشباب. والله الحين ما عاد في نظام. بمسك تدري إيش بسوي به؟ بأمسكهم بقول به بقسن فيه. يا معيض معيض امرك. تعال باك في كلمة راس. تعال يا معيض. خشوا شوف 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 اللهم اكبر. طال اصبر. اوه اخس يا عوضة، انا قايل لك الساكت هذا سم ناكت. اقول لك بسيط. انا ما ودي اتعدى على خطوطك الحمراء وانظمتك يا مشرف عايض، لكن هذه المره اسمح لي بس. لازم نتخذ ضد الاخ عوضه نظام صارم، مو كل يوم يخصمون علينا عشان نسود عيونه. الحقني
أمرك. يا عوضة اسمع، هذه مهزلة وتعدي شيء في النظام غير طبيعي، تدخلهم وأنت حارس أمن وقايدك يترفد فيك من هناك. ايش الكلام هذا؟ هذه والله ما صارت يا أخ عوضة. أنت ترضى كل يوم يخصمون علينا في رواتبنا؟ اسمع، 10 دقائق يعني 1-0. اني قدرت انك ما تشوف تلفت هنا 1-0. 10 دقائق ما تطلعهم برا المول ما بيحصل لك. طيب يلا يلا بسرعة قم. يسمني احسب انه بغى يصفك. يلا يلا. حبيبي درى أنا عندي 7 دان، ايش دراك أنت؟ هذه من أساليب الهيبة. ومنعوا يتضايعون مثل ذاك المرة، والله في تسطرون. عواد الله يشوف. الله المستعان. الله وقف. لا اله الا الله. نعم يا سكرتي، نعم يا ساد سليلي، ايش قد معي؟ ممنوع الدخول العزابية، وقلنا لك الأنظمة تمنع الدخول. الله المستعان. اقول حب ندخل، النظام يقول ندخل. حبيبي ما تسوقها علينا، هذه طال عمرك النظام هذا سمحوا به في الرياض، هنا ما سمحوا به بتاتا البتة، والمشرف عايض إذا تكلم تسمع كلمته، والنظام يقول ممنوع دخول العزبية. معيب. أمرك. جهازك. اقول اصبر، انتم لكم ليش تتعدون علينا وتخالفون الانظمه اللي تدق خشمك انت وياه. تمد يدك على رجل حارس الامن. الله تمد يدك على رجل. الله المستعان. معيب. شوف شغلك، شوف شغلك. تعال هذا الشاب. اطرده. معيب. الحق اللي في المول، خلي الشاب يقعد. اتغيرك متى. ادخل امسكه. اشهد انك تعال انت وياه. ايوه تعال انت وياه. يا ابني انت. تعال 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 تعال. معين. امسكه امسكه امسكه. اعوذ بالله. هذا الوراعين شغله وما يلوموني، يقول خلوا عوالكم او اطلعوا تقضوا. بيكاتشو. ايوه باقي الثاني. ايه أص وقف لا تتحرك. ايوه ايش تسوي انت؟ الله يسلمك. ايش قاعد تسوي انت يا خبل؟ يا اخي العب بوكيمون يا اخي، ايش تبغى؟ ايش اسمه؟ بوكيمون. وشو البيكمون ذي؟ سكرتي ايش دراك بالتكنولوجيا؟ هذه لعبه ما تعرفها. لعبه؟ ايه بعد راعي سادس خليني ادخل. حبيبي راعي سادسه. اخي فك يا اخي. راعي سادسه ما تطبها هنا أق- ولا بتدخل، يعني ما تدخل. اقول سقها في 2 ولا اكثر، بس سقها. حبيبي سقتها علي مرة والمرة الثانية ما تسوقها. انا اقول النظام واضح وسمحوا لنا نخش المولات لو سمحت. متى سمحوا لكم؟ الخبر في الجريده موجود. هذاك ما هو بلنا، ما هو بلنا. يا اخي فك يا اخي، ما هو بنت تمنعني يا اخي. انا اقول لك فك يا اخي بدخل يا اخي. اقول لك امشي يا الله اخي يشغلك. وزع يا اخي، والله لا اعلم ابوي، والله بس والله لا اخش. اقول والله ما والله تخش. نخش. حرام ما تخش يا أخي أجيب لك وسع. مصيبة يا معيب. انا اقول لك ما تخش. لا فك عليك البيكيمون عوضة. الله أكبر عليه. بيجزك بدا أخلي هذا. الله حسبي عليكم من الحوار. ايش قد الحين في ذا؟ وحدة الامن والسيطرة جهزوا. الله أكبر الله أكبر.
سوى ايش سوى؟ الله اكبر علي. الله اكبر. مسكتك انت وياه. بسم الله. ايش انتوا جالسين تسوون؟ ولا شيء. ولا شيء ها؟ هات الجوال. ما بعطيك. اقول هات الجوال. جالس تشوف اللي يقطعون الروس ها؟ جالسين هات يذبحون الجوال. يبا. ما انت يبا ولا يمه. هات الجوال. ما في جوال. هات الجوال. ابوك لو في خير ما تركب. اقول هات الجوال. ما انت مشان هات الجوال. والله هذا أقول. السكرتي. هات الجوال. هات الجوال. اي جو ما هات الجوال. جيب العقال. ايش عندك هالولد؟ ايش عندك انت؟ هات. ايش عندك هالولد؟ والله ابد يا طويل العمر زي ما انت شايف. شوف الكاميرات وابد مسوين معهم الكاميرا الخفيه. ها كاميرا خفيه. اي نعم. ها فكهم قبل ما افتك لحيك انت وكاميراتك. لا والله اقول يا خاين الامانه انت ما تدري ايش كانوا عوالك يشوفون قبل شوي؟ ايش كانوا يشوفون ها؟ ايش كانوا تشوفون؟ ايش كنتوا تشوفون؟ والله ما نشوف شيء. انفتح الجوال بالغلط. بالغلط. ولا هذا وجه اشياء. شوف وجه الايمان. الله يرزق عيالي يعرفهم تربيتي. ايش اسم ولدك تقول؟ فارس فروسي. فارس فروسي. تعال يا فروسي هنا. تقول فتحت الجوال قبل شيء بالغلط ها؟ ايه. وتوري اخوانك مبسوطين وكل شيء بالغلط. ايه. والله هالشرها ما يب عليك. شرع لمن؟ والله على ابوك ها طال عمرك اللي مخليكم على هواكم ولا فيه لا رقيب ولا عتيد. لا رقيب ولا عتيد هو يسابع نومه وفاككم الشرعان. نفسك. انا اقول احترم نفسك. انا مربي عوالي افضل تربيه عن الغلط لو سمحت. اقول مربى ولا قشطه؟ اقول ما هو طقطقه تعال يسمع يقصد اشياء ثانيه. والله انه صادق يبا. ايش؟ انك ما تجينا الا مره في الاسبوع ومخلينا ضايعين في الشوارع. تعال تخشى وتعقب يا قليل الادب. توقف مع ابوك ولا توقف مع هذا. هيا شفت هذا اللي توقف معه خله ينفعك. اقول احمد ربك. احمد ربك الحين مسكناه عاد في البدايه عاد على المقاطع ما قد راح في هذا الطريق وجاك بكره ولا بعده وجابك مصيبه في بيتك فيك ولا في احد من اهلك. ثاني شيء تعال. ايش تبغى؟ ايش قد معي؟ مكانك ترى انت وعيالك هذولا مو بهنا. فين ان شاء الله؟ مكانك طول العمر في مركز التوعيه الفكري اللي في طرف المول هناك. ايش خلهم يسوون لك فورمات لليسار دروا يلا قدامي بدون اي مقاومه. اقول اصبر. اقول انت تفاهم. ما في تفاهم. خل انت تفاهم. اقول امشي انت يا وياه. رجال تو ما في. خل انت تفاهم. اقول امشي يلا. خل انت تفاهم. قدامي. اعوذ بالله. شفت كيف؟ انا قلت لك اخي انتم مصيبه يا اخي ما تفهم انت. يا اخي ايش فيكم علينا يا الشباب؟ شباب متقصدين على الشباب هنا يا اخي هنا. متقصدين؟ السؤال هذا اساله نفسك ما تجي تسالني انا. لا ما هو من حقك، من حقي اعرف، وانت اصلا ما دخلتني المول عشان تعرف انا اغلط ولا ما اغلط. المول ما هو حديقه تدخل وتقعد تمشى من مكان الى مكان. تسمع ولا ما تسمع؟ العوائل ضايقتوهم، الصغار ما ريحتوهم، حتى الكبار ما سلموا منكم. استهتار وتريقه. شفت كيف؟ استهتار وتريقه وفوضى وقله تربيه. لا ما اسمح لك، ما هو كلنا، لا تعم يا اخي. شوف هو صح انا معك ما بكلكم. ممتاز، يعني تتفق معي. اتفق معك ولكن بشرط الشباب الجاد والشباب المحترم احسن لك والشباب هنا هذولا والشباب المؤدب جاي يروح ياخذ له غرض من المول هم يطلع ما هو يطرد. انت عرفت؟ وثاني شيء انا بعلمك. تدري ليه انت قاعد تسوي زي كذا؟ لانك فاضي والفاضي يعمل قاضي. ومن دق باب الناس دقوا لحيه هبرة. اوه خلصت محاضرة يا طيب. ايوه خلصت المحاضرة. والله ما تعرف كلامي هذا الا اذا قدك تدور لقمة العيش. اسمع انا
انا اصلا الغلطان اللي جالس مع واحد اتكلم معه. يلا توكل على الله وافلح يا اكعش. يا رجال اشغلونا، حسبنا الله ونعم الوكيل. معيض هذا يا معيض، هذول يستهترون استهتار بالعمل غير طبيعي مرة. لا حول. يا شباب ممنوع الدخول. يا شباب يا شباب ممنوع الدخول. تعال انت وياي هنا. شوف انا بدخلك، لكني والله أنا عندي سؤال دائما محيرني. ولا انتم تدخلون من عيني هذه قبل هذه، كيف ارفضكم؟ بس يا اخي عندي سؤال، يا اخي وش عندكم كل يوم رايحين جايين رايحين جايين، تدخل لي عصر وما تطلع لي الا بعد صلاه العشاء؟ شوف احنا نقود العمل الوطني ونقدم عمل هادف ونفيد ونستفيد. ما فهمت شيء، وضح اكثر. باختصار يعني ايه احنا عندنا فرقه ترفيهيه. اوهو انت وياه تتبعون الهيئات الترفيه؟ لا لا الله يهديك الله يهديك، احنا موجودين من قبل ما تيجي الهيئه. من زمان؟ نعم. طيب شو اسمه، ايش تسوون؟ احنا نستهدف الاطفال. ايوه. ونقدم لهم برامج. ايوه. وتحديات. ايوه. والعاب. ما شاء الله. بظل اجيب عوالي يلعبون معكم دائما وتلاعبونهم؟ نلعبهم. كيف الكلام؟ طيب وش عندكم من العاب؟ عندنا لعبة السمكة. السمكة ما شاء الله، هذا ولا. ولعبة البطريق. ايه. ولعبة الحلقات. الحلقات. شوف معي كيف. ابو محمد حرام ما اجيب عوالي عندكم، اجي انا العبهم ولا ارقصهم؟ احترم نفسك لو سمحت. احنا قاعدين نقدم مسرح طفل، وهذا اللي الناس يبغونه. مسرح ايش؟ مسرح طفل. وين مسرح الطفل في الموضوع؟ هو شوف ما في مسرح، لكن في ميكي ماوس. ايوه. وفي سبونج بوب. سفنج بومب. وفي ابو ذيل. اوهو. طيب انا افهم من كلامكم هذا كله انه ما من فايده، لكن وقف في بزنس. اسمعني انت كم راتبك؟ هذا لا يخصك وليس من اهتماماتك تسأل عن راتبي. اقول قول كم راتبك ولا يكثر. 100,875 25 ريال حقت 6 سنوات خبره، يعني 2900 بالضبط. تدري لو انك تشتغل معنا كم تاخذ؟ كم؟ 200 ريال في اليوم. 200 ريال يعني 6000 ريال في الشهر. والله. والشغله يعني كلها ابو ساعتين يعني بالكثير. 6000. وشغله تمارين بس. تمرن بس. والله. طيب تقبلوني انا مع تراني شباب؟ على طول. ايوه. تدري لو توظفت معنا بيكون في ترقيات، وكل ما ترقيت يزيد راتبك. وش اسمه؟ طيب نبغى نتوظف من بدري، نبغى نخلص امورنا سريع. شوف في البدايه بتكون دميه ميكي ماوس سبونج بوب. اذا ترقيت بتصير ضابط ايقاع، وبعدين فني رقصات، هذا اللي نصيح معه. وبعدين مقدم فعاليات، وبعدين قائد فرقه. بالله مثل الرجال ما تحاك انت. طيب تم. توظفوني على طول كذا ولا؟ على طول. في ذمتك؟ على طول. بدون شو اسمه، بدون اوراق واجراءات؟ بدون اوراق ولا اجراءات نظاميه ولا كذاب. شفتها؟ عشانك ترى ما قد عبيتها في حياتي. وهيه ايش قلت لي كم 6000 في الشهر. منعونا من النظام. ما عندنا نظام احنا. افلحن.
توكلنا على الله. بسم الله. والله انها تحسرني انها بفلوسي. بجيكم. يا عوضة خلك وراي بالله. اقول يا عوضة ما شفت انه عايض منا ولا منا؟ قدر يومين ما حنشوفه يداوم. وش علمه يا ولد؟ غريب الولد بالعاده نظامي. تكلم يا اخي. اسالك انا، شفت عايض ولا ما شفته؟ عوض انا ودي اقول لك كلام يعني صراحه شاغل فكري وتفكيري. انت يا عوضه شاغل تفكيري من ناحيه انك لا تتكلم ولا تهش ولا تنش. ايش علمك انت؟ ايش سالفتك؟ ودواك عندي انا اوريك. اعرف كيف اخليك تتكلم للحين. عوضه ثبت. والله لو تحرك ما يحصل لك طيب. اوريك السبع دام اللي عندي. اقول لك ثابت. للامام سر. بس عود. روس ايوه. اكسر يسار شوي. روس ايوه بس لف يسار. يا اخي تعال اجلس يا ابن الحلال. ايش فيك؟ قم شوي بس. قدم ايوه بس اجلس. عوضة خلونا نكون واضحين وصريحين من البداية. في مجموعة أسئلة بطرحها عليك وأتمنى نكون صادقين في الأجوبة. اتفقنا؟ السؤال الأول، إيش السبب اللي خلاك تكمل دراستك الجامعية؟ عربي يا ولد تكلم. يا ولد أنت معك لسان يا ولد. ما علينا. السؤال الثاني، وش التخصص اللي اخترته خلال مسيرتك الجامعية؟ ولا حرف. السؤال الثالث، أنت طالب جامعي متخرج من الجامعة بشهادة بكالوريوس. إيش اللي خلاك توظف عندنا هنا؟ حك الله عليه. تكلم. هذا الظاهر ما يمشي معه الا اسلوب المشرف عايض. النظام ولا احد يركب فوق النظام. وانا اخليه يتكلم ذا الحين. تكلم يا عوضه. يا اخي قدر الله علي. تكلم. كمل. وتخرجت من الثانويه وكان عندي طموح ودخلت الجامعه واخترت التخصص اللي احبه. وش التخصص اللي تحبه؟ لازم. ايه لازم. ايه لازم. فيزياء. الله اكبر عليك. فيزياء يا ظالم. انت ما تدري اني حولت في الثانوي من علمي لشرعي عشان الفيزياء؟ كمل. المهم ما علينا. دخلت الجامعه ودرست وحاولت واجتهدت، لكن ايش؟ لم تزبطوا معنا. نيوتن والجاذبية والرافعة ايش رايح جاي؟ لا. سنارة؟ لا. حبل؟ لا. ايش؟ قانون البندول. هو بندول نايت. لا تاخذ بندول نايت ترقد دايركت. خذك اكسترا.
كمل. المهم حاولت يمين يسار فوق تحت، شليت حطيت، فقعت عيوني من القوانين والمعادلات. والله لا بلا انا. بس دقيقة، تدري ان سين زايد صاد يساوي عين زايد ميم؟ لا والله ما ادري. ما تدري، ثانوية. اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع. تقول لي كم خذيتها في سنه يا ابوي؟ بس لا تعلم حد. ها؟ لا تعلم حد. ما عليك، بس قرب الميكروفون ما حد يسمع. 6 سنوات. لا تمزح. كم 6 سنوات بدل 4. يا ولد متاكد تدرس فيزياء انت ولا طب؟ حملت مواد. ايه اجل كذا. بالله تعال خل احنا نحسبها حسبه يعني رياضيه على خفيف، مع اني في الرياضيات ماشي، لكن الحين 6 سنوات تدرس في الجامعه، يعني بخبره المشرف عايض. خلاص؟ وانا درست 6 سنوات، يعني 6 سنوات، كلنا درسنا 6 سنوات. وسنتين هذه تدور وظيفه. وسنتين متوظف معنا، يعني يا حبيب اخوك حط بالله عندك 6 هنا 1 2 8 10 10 ايش؟ 10 سنوات. 10 سنوات اسكت ما حد سمع. 10 سنوات يعني ذا الحين يا حبيبي كانك اقدم من المشرف عايض 10 والمشرف عايض 6، يعني كانك اقدم من المشرف عايض ب4 سنوات، يعني المشرف عايض رتبه انت رتبتين سنتين، يعني كانك الحين 3 رتب. ام الغبنه يا شيخ، بالله ما انت مغبون. لا والله مبسوط. ايش ذا القلب معك انت؟ ابشرك وظيفتين. كابتن فيصل، الكابتن فيصل وظيفة هنا ووظيفة عند اخويا في الاستراحة. بالله عليك العاب غشاش تلعب من ورانا. بس لحظة قوم عايض يا اصبر يا عايض افا يا عايض وين نظام والوظيفة والشغل. ايش بك انت؟ تلم نفسك يا سكرتي معيض، معاك المدرب عايض. الله مدرب ما شاء الله. صرت تعرف حركات. تعال يا عبودي. مدرب ايش علمني. شوف اشياء ما تصدقها. شوف تعال اصبر. يعني انت ما عندك سكرتي معنا؟ اقول لك تعلمت الكذاب، قصدي تعلمت الحاجات الخفيه. شفت القاروره ذي؟ ايوه شفتها؟ شوف وقفي. شفتها؟ ايوه هيا شوف. ساحر. ماني بسيط وعندي اخس واكبر منها. عبودي خل ذي هنا. شوف يا معير، شوف يا سكرتي، خل الجمهور. شفتوني؟ شفت؟ هاي شوف. رجع بسرعة. يعني تلعبون على العرب يعني ها؟ شفت كيف؟ تدري اني قبل شوي دخلت المول وانت ما تدري ومعي القيم مع الشداء؟ كذاب. اقول لك انا خذيت كني عادي معكم. اسمع، جيب لي 10 شباب من المسرح، انت وعوضه. يلا يا سكرتي. عوضه بحكم اني اقدم منك وخدمتي 4 سنوات انت 2، جيب لي 5 من هنا وانا بجيب 5 من هنا. اعطونا 5 اطفال بالله. والله واجد يا ولد. اطلع 5 من هنا و5 من هنا. طيب تعال انت ابو ثوب رصاصي. تعال انت. اصبر. تعال. 5 من هنا و5 من هنا. تعال انت. طيب الله يشغلك يا عايض، اشغلت انا مع العواد الحين قبل ما يطلعون يشاركون كلهم. المدرب عايض. يرب صل على النبي. 1 اطلع عدهم يا عوضه. ما اعرف عد. خلاص روح. تعال ارجع يا ولد. ها خلاص اطلع. هذا الخامس. خلاص ارجعوا يعطيكم العافيه.
لا بس كم هم؟ 8. ابو محمد تتكلم. مبروك. انا جيت ابغى اعلمك اني اتكلم قبل شيء لكنك ما اعطيني مجال. الف مبروك والله، يمكن تقاعدي سبب، كنت مضيق. قدم 10. ايوه هيا اسمعوا يا شباب، عندي لعبة جديدة بما اني خبرتي جديدة في البرامج. لعبة اسمها عوضة. حاضر. اوه انت دعاك انت. ما لا تتكلم، هذه لعبة انا ما عاد مسؤول عنك، بس يعني انصحك. لعبة اسمها عوضة. نعم. ومعيط. حاضر. اشارك معكم. معيط شوف العزابية هناك ورا. إذا قلت عوضة خلك واقف، إذا قلت معيض انزل. خلاص تمام. معيض. عوضة. عوضة. حاضر. اطلع برا. يا غبي خذها، هذا عزابي. عزابي يلا برا لو سمحت. ممنوع. فرصة سعيدة يا حبيبي. ممنوع. يلا تفضل. معيض. نعم. اطلع برا. فرصة سعيدة. تزوج بسرعة لا تصير على. معيض. معيض. عوضة. عوضة. 1 2 3. يلا عزابية يلا بعد الباب يلا. هطلعوا على يلا. شرفتونا الله يسعدكم. باقي 5. في 3 بيفوزون و2 بيغادرونا. يلا يلا شد الهمة. عايض. معيض. عوضة. عوضة. معيض. شرفتنا. يلا. 1 منكم بيغادر أمسيتنا هذا الليلة. كيفني بالله التدريب مدرب. احسن واحد. عايض تكفى خلنا اشارك معهم. عايض خويك زمان. يا معيض. أنا أكلم معيض. أنا أكلم معيض، ما قلت لك ألعب. قوموا. عوضة. كيف حالكم يا شباب؟ طيبين؟ بالله ايش رايكم؟ ماني مدرب ممتاز؟ 100 100. أنت 100 100. ايش اسمك؟ مهند ايش؟ ونعم. وأنت؟ ونعم. ونعم يستاهلون جوائز. يستاهلون. صفقوا لهم تحية كبيرة، عليكم أمر الله أن تصفقون. جامعة الملك خالد. ها وأنت لك واحدة لا تخاف. انتهينا من التدريب. ولد انت وياه الله يشغلك في نفسك. الله يشغلك في نفسك انت وياه. تعال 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 دقيقة. انت ايش جابك انت وياه؟ تبعي ايش عنك؟ ابعد عنك ايش جابك انت وياه؟ ايش جابك؟ انتوا عزابية صح؟ يلا على ابوك انت وياه. يلا على ابوك انت وياه. من هنا من هنا. يلا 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 انت وياه. استغفر. معيض. ابرك. عاضة. حاضر. ايش الفوضى اللي هنا؟ يا طويل العمر هذا خوينا عايض اللي كان سكرتي اول المشرف حقنا. قلت الحين مدرب. عايض. ايوه عايض ما غيره. ايوه. عايض تعال. قم انت مش غني انت من نشبت لي هني. انت ما تدري ان النظام يقول ممنوع دخول العزابيه، انت تبغى تركب فوق النظام؟ تحسب اني بقول لا والله. ما عادني اتبع لكم. ويا حبيبي انا مدرب ومعاي فرقه ونعطي. وين افلح الشباب؟ كمل وي ايش تقول؟ اقول لك من اللي اعطاك وظيفتي والرتبه؟ على نظرك يا كابتن متعب شوي. بغيت عارف. لا يتصرف مع هذا. تصرف معه وخلصنا منه بسرعه. تعال يا عارف. مريض ما عليك، ماني قايل لك شيء. تراك صديقي ذا الحين يضربونك وفزعت. ايه ذا الحين يا عايض انا ابغى اسالك سؤال. انت تركت وظيفتك عشان نظرة الناس لنا، ليش يا عايض؟ قسم ما يكذب. لا عشان ما هي عشان نظرة. عشان ايش؟ والله بسألك يا معيض. نعم. كم راتبك؟ راتبي 2725 ريال. تدري انك لو تتوظف معي اعطيك اليوم 200 ريال؟ يا عايض 1000 شخص يتمنى هذه الوظيفة
1000 شخص. طبعا شخص يكون شريف ويحتاج الوظيفة هذه، مو مثل هذولا الكذابين يضحكون على الدقون. ما ضحكنا عليهم. تعال هذه ألعاب. أنا أكمل كلامي. ثاني شيء، أنت ما تركت الوظيفة إلا عشان نظرة الناس لنا. الواحد المحتاج ما همته إيش كانت الوظيفة، أهم شيء إنها وظيفة شريفة وتعفه عن السؤال، هذا أهم شيء. ولا أنت يا عايض لو أنك صادق كان عطيتني الرتبة بحكم إن احنا أخويا وأقدمية، لكن شوف من اللي خذاها، الدرواوي اللي بغى يفقع وجهنا. بيض أمرك أمرك شل العزاب هذا برا. اوف يلا دقيقة معيض، ولا كلمة ولا تفاهم معي. ما في برا طول حياتك يلا برا، طول حياتك بازل. يلا برا، هذا ما طول فاهم عمري يلا برا. ولا كلمة. أقول لكم مدرب. برا يا عايض أنا أفسخ. برا نزل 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 نزل. أقول لكم مدرب. يلا يلا. النظام ممنوع دخول العزبية. عوضة معيض، طلع برا. عوضة معيض. الكلام لكم جميع. أي عزابي يبغى يدخل المول بحش رجلينا حش. اركض بدايتك وياه. ها أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا مسرحية والأنوار بهية، سكيورتي مع وقت التنفيذ. والأزهار ندية. الممثلون في دور أبو فارس حسن آل صمغان، أبهى الدعوية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة أبهى الدعوية. سعيد مثله محمد البشري، في دور المساعد مثله عبد الله الوافي، قائد الفرقة مثلها فيصل القحطاني، أما في دور متعب الدرباوي فمثله علي الوادعي، وروابي أبهى تتباهى والسعد ينير محياها، فبكم في دور سعود مثله محمد آل جعيد، أنتم بهجتها وضياها، فبكم خيمتنا الأطفال فارس مسلي، بهجتها وضياها، فيصل القحطاني، ودروس تتوالى سالم مسلي، والأدب الراقي يتعالى، فواز فهد، علم ودروس تتوالى والأدب إدارة الإنتاج محمد النجيمي. مشكاة الدين بأيدينا بهداها نحمل، كان معكم في الأدوار الرئيسية كل من عوضة مثله مشعل القحطاني، بهداها نحمل، معيض مثله معاذ آل دغار، أما في دور عايض فمثله فيصل آل مزهر. المسرحية كانت من تأليف وإخراج الأستاذ محمد أحمد الكعبي. إيمان يبني الأخلاق، ترفيه يسطع إشراقا، وقلوب بالحب تسامت في خيمة أبهى تتلاقى، وقلوب بالحب تسامت في خيمة أبهى تتلاقى. هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا، هيا كي نحمي أقوى تحية للإخوان من جامعة الملك خالد الذين أتحفونا على مسرح خيمة أبهى السياحية الدعوية الثامنة. شكرا لهم ما قدموه وأتحفونا في هذه الليلة المباركة. إدارة خيمة أبهى السياحية الدعوية الثامنة تقدم لهم درعا تذكاريا بهذه المناسبة، شكرا لهم على ما قدموه، يستلمونها من إدارة الخيمة. طيب إشارة.
خيمة أبها في خيمة أبها في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية.